ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم آية العسيلي. ان شاء الله النهاردة هعمل معاكم وصفة ألمانية جميلة جدا وجديدة. بس قبل اي حاجة ما تنسوش تعملولي لايك وتشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم اشعار بوصفاتي الجديدة. وابتدي معاكم في الوصفة. اول حاجة هنا معايا بطاطساية، قسمتها نصين علشان اصنع منها كور صغيرة زي ما انتوا شايفينها دلوقتي. انا بوريكم دلوقتي اعمل منها كور صغيرة ازاي. طبعا كل اللي اتهدر دوت مش هيترمي طبعا، ده انا بسلقه وبينفعنا جدا طبعا في الفطار. زي ما انتوا شايفين كده هحاول اخليهم متساويين على قد ما اقدر. ومعايا هنا مقادير الوصفة. معايا 250 جرام من اللحمة المفرومة، يعني ربع كيلو. معايا بصلاية صغيرة مفرومة ناعم، معلقة كبيرة بابريكا، نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ومعلقة صغيرة من الثوم، نص معلقة صغيرة من الزعتر، ومعلقة صغيرة من الملح وبيضاية، وكمان معلقة صغيرة من المستردة. هقلبها كده كويس لحد ما تتماسك بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. انا هنا كنت خلاص سلقت البطاطس، بس اللقطة ديت انا صورتها وللأسف اتحذفت. البطاطس طبعا لازم تبقى مسلوقة، يعني نص سلقة عشان ما تتهريش. دلوقتي انا فردت حتة لحمة كده زي ما انتوا شايفين، فردت على ايدي قطعة من اللحمة. بعد كده احط جواها البطاطس واحاول اقفلها كويس على قد ما اقدر. هعمل معاكم واحدة كمان زي ما انتوا شايفين كده، وهكور انا الباقي مع نفسي. وهنا زي ما انتوا شايفين انا كورتهم كلهم خلاص. هروح بيهم على طاسة فيها شوية زيت واحمرهم كلهم من كل الاتجاهات عشان ياخدوا لون كويس. وهنا بقى انا هعمل الصوص معاكم. معايا كوب من اللبن، نص كوب من الجبن الشيدر المبشور، ودي بطاطس انا كنت سلقاها. دي البطاطس يا جماعة اللي اتهدرت، انا سلقتها علشان تعمل قوام كده كويس للصوص. ضربته كويس كده بالهاند بلندر زي ما انتوا شايفين. بعد كده هنزل بقى بالصوص عليها وهي بتتحمر كده الكفتة لحد ما خد غلوة كويسة جدا والصوص تقل معايا شوية. بعد كده بقى هقدمه في طبق زي ما انتوا شايفين كده. طبعا ممكن تقدمه مع مكرونة. بس كده وبالهنا والشفا. بإذن الله تجربوها، هي وصفة على فكرة ألمانية يعني وجديدة، انا اول مرة اعملها الحقيقة، بس بصراحة كان طعمها جميل جدا، حقيقي لازم تجربوها. وكده بقى زي ما انتوا شايفين كنت لازم ادوق منها. فعلا طعمها فظيع بصراحة، وفكرة برضو جديدة علينا. هنا بقى هوريكم واحدة كده من النص بتبقى شكلها عاملة ازاي. بس كده، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش تعملوا لايك.